يبيع في الزنقه. أنا ما فاهمش أنا كيفاش تقول عندك منظومة تعليمية ويخرج لك معلمة تبيع وتشري في الزنقة. كيفاش أنت بغيتي هاد النفسانية ديال هاد المعلمة هادي طلع لك شي جيل مقاد مثلا؟ كيفاش بغيتيه نورمالمون غير سيغ لو بلون بسيشيك؟ زيد تاني. حاضرة السيارات متفقة، هذا مهم الآن وفي المستقبل. كما نقول مش غير الآن، الناس مش قادرة تشري كرارس يروحوا يشريو موطوات. الناس ما قادرة تشري الكرارس يشريو موطوات. شوف سموها الكرارس العقلية باسكو نتوما طحان باسكو ما حاشا الأحرار. هذا راه مسؤول جزائري يقول لك مواطن ما قالش يشري الكرارس، تحس براسك بحال غادي تمشي تجيب برويطه. يشريو موطوات، غدا يولي يقول لك اشري بيكالا. سمعت شويه يقول لك تمشي على رجليك ولا ركب حمار. وين البروبليم؟ قال لك ما قادرين يشريو الكرارس، يشريو موطوات. وبالتالي الدراجات لحقت الى 5% من الحظيره، وفعلا راهي حظيره، راهي حظيره. هذا مهم الان وفي المستقبل. كما نقول مش غير الان، الناس مش قادره تشري كرارس يروحوا يشريو موطوات، وبالتالي ولات عندنا مشكل جديد وهو حوادث المرور الناجمه عن الدراجات الناريه. وراهي جايه تروتينات راهم يمشيو في الخطوط. والله لله ذرك يا الجزائر. والله أنا شوف ختاما قبل ما نطلعوا أي واحد كنقول بأن دولة الجزائر كدولة عندها كامل الإمكانيات أنها تكون دولة محورية متحكمة في كامل إفريقيا وكامل أوروبا بحكم موقعها والثروات الطبيعية ونسبة الطاقة الشبابية المتواجدة في الدولة. لكن ما ينقص الدولة هو النظام العسكري الجاثم على قلوب هذا الشعب. هذه النقطة الأولى. ثم البراكاسي اللي انتجها بومدين داخل هذه الدولة. نعم أزمة رجال اللي يتكلم عليها بومدين. ثم الاستعمار الذي أعاده أولاد الحركة، سواء من أعادوا الأتراك ومن ما زالوا يقودوا المشعل الفرنسي داخل الجزائر. لذلك غادي تبقاو تدوروا غير في بلاصتكم. شوف طلع في لايف قول نحن الشواكر، نحن حاكمين لازون، الجزائر ما يقد عليها حتى واحد. انا نقولها لك بالمليان، راك تبرد على كرك وانت تعلم في قرارة نفسك بانها راهي مقوده. هاي راهي مقوده. انت في قرارة نفسك تعلم بانها راهي مقوده وانت كطلع تكابر. علاش دابا المواطن الجزائري ملي يطلع لك يقول لك تحيا الشهداء، يرحم الشهداء، البلاد مسقية بالدم؟ لأنه حينما يخرج من بيته وينظر إلى الخراء المتفشي في داخل الدولة لا يسعه إلا أن يرتمي في أحضان الماضي اللي غير عودوا لي عليه راه ما سمع والو. أما كي لا ثورة لا مسقية الدم لا التلعبة، فقط خرطي في خرطي. هذا كيتسمى لو كومبلكس دانفيريوريتي هيستوريك. لأن السيد حينما يخرج وتبان لي راهي مقودة فما عساه إلا أن يرتمي في أحضان التاريخ اللي غير جدو كان ناعس حدا جداه وسار عليها بالخرطي. احنا و15 واحد وكنا نتيري وهذا. وحينما درسنا الثورة الجزائرية من مصادر، ماشي عودوا لنا، من مصادر سواء كانت جزائرية أو فرنسية أو محايدة، لقيناها خرطي. كان الجزائريون يقتلون بعضهم البعض وفرنسا كانت كتفرج. بالعكس فرنسا كانت تبني. انت غتقول لي الثوره الجزائريه بدات في 54 سالات في 62. اي فرنسا نهارش بنات حاسم سعود وحاسي رمد. فرنسا نهارش بنات الطرقات والموانئ والقطارات. وهذا نهار كنتي انت في عقلك في قاعك راك تتخيل انك مطايف معها. لا حبيبي، كانوا الحركه اللي مكلفين. كنتم
تتفننون في قتل بعضكم البعض لكي تظهروا منكم الأكثر ولاء لفرنسا. روحوا قراو التاريخ اللي ما قدرش النظام يقريه لكم لبشاعته. هيا نتحداك انت، طلع قول لنا شكون اللي قتل السي مصطفى بن بولعيد. اقسم بالله ما عندك الجواب. فرنسا وطياره وروان مذياع والالماني وها اش من اذياع واش من الماني واش من شكون اللي عطى كلمه سر ورقم الغرفه ديال السي العربي بن مهيدي قبل ما تجي لي فرنسا، رغم ان عبار رمضان كان في نفس العماره؟ تقدر تقول لنا انت؟ ما عندكش الجواب. شفت؟ ما تقدرش تقول مخرجات مؤتمر الصمام ولجنه التنفيذ اللي خرجت باش تقتل الاوراس، ونهار القبائل ظنوا بانهم سيحكمون على الجزائر خرج لهم واحد ما عمرو تيرا تا قرطاس على العدو بومدين وشاهد الاوراس كاملين. بدا من كريم بالقاسم، بدا على عميروش بالخيدر، سار عليهم واحد واحد، والقبائل كاملين يكرهوا بومدين كرها شادا كلهم لانه قام بتصفيه القبائل واحد على واحد. شكون هو؟ طاهر بن طاهر اللي بغى يطهر الجيش والقايد شعباني. روحوا قراو التاريخ، روحوا قراو التاريخ. ما تبقاش تعاود غير امك عاودت ليها امها وجدك الناعس مع جداتك، لا، سير قرا طاهر زبيري، سير قرا بوغين بارسيل ولا البطايون ديال بيجار، قرا الكتاب لا غير الجيريان ديال الكسير البريطاني وقرا بمحايد، وغادي يعطيك المعارك ويعطيك كل شيء، يعطيك كل شيء. وخرج بالعلن مجلدات ومكاتب وهذا وكل شيء. قولوا نعم ارتكبت اخطاء جسيمه وانفلاتات داخل الثوره، ولم تكن هناك ثوره، بل كانت حرب اهليه. نعم انطلقت في الاوراس، ورحمه الله على جميع احرار النمامشه وغيرهم من النمامشه، السي مصطفى بن بولعيد، السي عاجل العزول، والسي عباس الغرور، والسي الجهر شريط، والوردي قتال، واللائحه طويله. وبدون ما ننساو الزعيم ديال الشمال القسطنطيني السي يوسف زيغود، وبلا ما ننساو العربي بن مهيدي، والسي بيطاط، وسي ابراهيم وديدوش، وزيد عليه ابو ضياف والبقيه. وما تكون عندك القدره انه تقول فعلا انه وقعت انزلاقات. عطينا علاش السي عباس الغرور وعاجل العجول سيروا في البشير شيحاني؟ علاش؟ ماهيش عروشيه لانه ولد قسطنطينه، لا، لقاو في فعل فاضح مع الشامي الكاتب ديالو. وروح اقرا الكتاب اللي اولا المقال اللي نشره السي عبد الرزاق رزاقي هذا معروف استاذ جامعي، وتكلم عن كاتب مقال كبير في الشروق متواجد الان في الانترنت، كتب المتآمرون والشواد في الثوره الجنسيه في الثوره الجزائريه. سهله، دخل جوجل، هذا جوجل، كتب المتآمرون والشواد في الثورة الجزائرية. شاف وأول واحد غادي تكليكي عليه. ها شي المتآمرون والشواد في الثورة الجزائرية. شكون الكاتب ديالها؟ عبد العالي الرزاقي. هذا أستاذ جامعي تكلم عن الحركة والشواد في الثورة الجزائرية، ماشي حنا. هذا ما قدرتش الدولة الجزائرية تحاسبوا على هذا المقال هذا. وبلا ما نهضروا على الكاتب العام أو ممثل وسميته ديال وزارة الثقافة الذي تكلم عن عبار رمضان وقال أنه من الخونة. نعم، عبار رمضان كان خائنا، وكان ولد حركة من ولد فرنسا، فأراد القلب على الثورة الجزائرية ونجح في ذلك. سميته عبد العالي الرزاقي، أستاذ جامعي كيقري في الجامعات الجزائرية، أظن أنه توفي.
المتآمرون والشواذ في الثورة الجزائرية، مقال على قدو موجود في الشروق، روح اقراه وغتفهم بزاف ديال الحوايج انت اللي ما عارفهمش. وشحنوك، سمعت، شحنوك بالطاقة هذيك، الطاقة ديال نحن وكنا كانت وحده. والبيان ديال 1 نوفمبر واضح: إن أحداث المغرب وتونس ولمها في الدلالات في إطار التحرر في شمال إفريقيا، وكنا في مؤخرة الركب. الناس كانت ناعسة، وكانت هذه الثورة تعاني الروتين والجمود وحتى من الدعم العام. الناس كاع ما مسوقة، كانوا باغيين يبقاو ولاد فرنسا. الناس راه خرجت في الشارع تطالب أن تبقى تحت الراية الفرنسية. والتمجيع عندك نحن مسقية والثورة تقرى راهي تقرى في العالم كامل. أنا نعطيك هذه المعلومة الخاطئة اللي هازة نتايا. راه ماشي الثورة الجزائرية التي تدرس في المعاهد العالمية وفي كل العالم. قريتي شوية البغلة. أنا نعطيك المعلومة الصحيحة. في معركة الجرف اللي كان القائد ديال البشير شيحاني، وهذه الشخصية هذه اللي معروفة كان ذكيا جدا. البشير شيحاني كان ذكيا جدا، كان يعرف بدينامو الثورة. وحينما قتله عباس الغرور، وحينما عاد السي مصطفى بن بولعيد من سجن الكدية وجده قد دفنوه، فقال جملته الشهيرة: سوف تتحرر الجزائر ولن تجدوا 5 مثله. وفعلا إلى يومنا هذا لم تجدوا 5 مثله، لم تجدوا 5 مثله مثل البشير شيحاني. البشير شيحاني رفقة قائدي المرافقين ليه اللي كان هو عباس الغرور وعاجل العجول في تلك المعركة، حينما وجدوا بأن الفرنسيين يعني أحاطوهم من كل جانب، مارسوا تكتيكا عسكريا. اسمع باش ما تبقاش عاطيها الخرطي وتحس براسك راك فعلا كاين وراها تقرر يضحكوا عليك. اقسم بالله يضحكوا عليك. انا نعطيك المعلومه. اسمع مزيان، هذا الانترنت. غتجي هنا وغتكتب، اسمع، ديرها معايا، كتب الانقضاض الجبلي مباشره. كي تكتب الانقضاض الجبلي، اسمع، كي تكتب الانقضاض الجبلي في جوجل، شوش كتبوا؟ معركة الجرف الكبرى واستراتيجية الانقضاض الجبلي، وتلقاها في جميع المقالات. في المدرسة تلقاها معركة الجرف والانقضاض الجبلي. أنا نشرح لك شنو هي الانقضاض الجبلي. ما قرأتكش الدولة الجزائرية نقري. السي البشير شيحاني من بعد ما عرف بأن المعركة خاسرة وسينهزم الجيش الجزائري، انسحب إلى أعالي الجبال، ورحمة بالمجاهدين أنه صبت الشتاء في ذلك النهار. انسحب إلى أعالي الجبال، وبحكم الناس ديال الأوراس عارفين المداخل ديال الجبال والمخارج ديالها، تبعوهم الفرنسيين. وهنا الفرنسيين وقعوا في مصيدة الأوراس، وهنا سيتراجع بعد ما بدأ يعني الأوراس في قتل، لأنهم لم يعرفوا يعني المداخل والمخارج ديال تلك الجبال. انسحبوا من المعركة ولم يتم هزيمتهم. وهنا لا زالت المعاهد العسكرية في غالبية دول العالم تدرس التكتيك العسكري الذي يسمى الانقضاض الجبلي. فالمرة الجاية ملي تقول لهم الثورة تقرر، لا، تكلم على تكتيك عسكري داروا البشير شيحاني، اللي مع الأسف تم إعدامه لشيء أخلاقي. وكان بالأجدر أن سي عباس الغرور ما يديرش هذاك الجمع، لأنه لم يقتلهم مباشرة، بل جاب 100 شخص واستفتى إمام المسجد آنذاك، هو الذي أعطى وقال: هذه الأفعال هي محرمة وتدنس الثورة ويجب قتل من يرتكبها. فرحمة الله مع كل هذا على البشير شيحاني والشامي وكل شهداء الثورة الجزائرية. إلا تبغي التاريخ أنا نقريه لك، والله نقريه لك، لأنني قريته. فهمتي؟ دابا ما تبقاش ديماري الفرفاره بزاف وتكلم على الثوره راهي تقرر. ما يمكنش انا سويسري غادي نشد هكا ونطلع كتاب سميتو الثوره الجزائريه ونقراها. علاش؟ لكي تفتخر بعدد قتلاك؟ ما يمكنش. اللوجيك مو لا تجوز، لا تجوز يا صاحبي.
واش مواطن مثلا في اسكتلندا غادي يقرا كتاب فيه نصف مليون قتيل، اش غايش فيها؟ شنو هو الاوبشن اللي فيها الثوره هذه تنقريها انا كدنماركي مثلا؟ شنو هي اللي غيدفعني ويستهويني من اجل قراءتها؟ شنو يكون عندكم اصاحبي شويه ديال الدماغ وتفهموا، لان هذا الكلاخ المبين بكثره ما سمعته وتوارث غير بالتناقل وشفهيا ركبت عندكم هذيك ديك العلاقه الزايده ونحن وإنا، وما كاينه حتى لعبه، يا الريتي والبغرة، وتعترفوا بما حدث. ونقول لكم حاجه اخرى، تحيه لمنبت الاحرار، والجزائريين بعض المرات يرفضون انهم يتكلموا في هذه الامور تجنبا للفتنه. نعاود نذكر بهذه النقطه هذه، يتفادون ذكر هذه المساله تجنبا للفتنه. لماذا؟ لان مثلا نعطيو غير مثال بسيط باش ما نطولوش. انا نطلعوا كاع سمحوا لنا، الباتري غيطيح دقيقه. اوكي، اعتقنا الموقف. المهم كبسوا لنا يا جماعه الخير، ربي يحفظكم. ولهذا انا غير باش ما نطولوش في هذا السيجي هذا بزاف، انا اي مواطن تكلم بزاف على البلاد مسقيه بالدم والشهداء وجبناها وخرجنا فرنسا، هي رئيس البغله، روح قرا من مصادر موثوقه، قرا السي عمر كافي، قرا السي طاهر الزبيري، قرا بزاف ديال المؤرخين وغتفهم الحقيقه، غتفهم ماذا حدث. الى ذلك الحين غتولي عندك القناعه بان داكشي كامل خرطيه، ما كاين والو، ما جبتي لا تحرير لا والو. الدواعي الامنيه وضغوط ديال الامم المتحده من اجل منح الاستقلال للدول هي اللي ساعدت الجزائر من اجل منحها الاستقلال. روح ابحث عن الحقيقه، روح ابحث عن الحقيقه. والمؤتمر اللي انعقد في اندونيسيا كان هو اول مؤتمر اللي دعا الى تحرير الجزائر، وبالتالي حينما جاء شارل ديغول واستفتى الفرنسيين، لان اليمين المتطرف في فرنسا هو من دعا الى فصل الجزائر على كانها مقاطعه فرنسيه، لانه اصبحت عاله على فرنسا، لان كانت ضغوط اقتصاديه انذاك. روح قرا، ما تبقاش جاي ديماري الفرفاره غير بوريان ديتو. واللي بغى يناقش هذا الموضوع مرحبا به، ما عندناش مشكل، نحن نناقش هذه الامور بكل حياديه وبكل موضوعيه. نشوف، اعتذر الا طول شي شويه. خويا العزيز، انا بغيت نستأذن منك، شكرا على الاستضافه. اقول مره اخرى احنا كنا سفراء. تحياتي لك استاذي، مشينا بحفظك. الله الوطن الملك، ديما المغرب. تحياتي. الله خويا العزيز، السلام عليكم. تاريخ المغرب في الدعاره هنا عاد ينتظموك، شنو يكمك؟ بيوت الدعاره كانت من بين الامور المموله للثوره الجزائريه. بيوت الدعاره، وهذا مشهود له بان بيوت الدعاره كانت من بين يعني الاداه التمويل للثوره الجزائريه. وعندي الدليل، الا بغيتي نسمعوا لك مرحبا، ما عندكش مشكل. اوكي، هذه باينه، الحقيقه المؤلمه تضرك نفسانيا. زيد نزيدو نطلعوا 2 ولا 3 جزائريين اخرين. ما بغيتي تسبسب على روحك اليوم، انا ما بغيتش نسب. السلام عليكم. السلام عليكم. واش راك رؤوف لاباس؟ هاك دقيقة. الو، السلام عليكم. وي رؤوف، نسمع فيك، تفضل.
الو السلام عليكم. وعليكم السلام راك ورحمة تسمع الله فيا؟ وبركاته. أين سمعتني كاين روح؟ شو هو الموضوع هذا اللي حبيت نناقشوا فيك، نناقشوا معك؟ والله انا كنت نحكي في بزاف الامور، مي انا كنت بغيت نتكلم غير على المساله ديال التاشيره الالكترونيه. واش انت كتنظر لها بانه يعني اجراء سياسي، او انا كانظر له كمغربي كروتين او مساله تنظيميه ليس الا؟ واش رايك؟ الفيزا، التاشيره الالكترونيه نعم. اللي فرضناها على المغرب. لا، اللي حنا فرضناها دابا في كاس افريقيا على الجزائريين. تفرض على روحك اخويا، حقك باش تخني فيك انا. اوكي، هذا هو الموضوع الثاني. انا كنحب نجيك وكي نحب ما نجيكش ما نجيكش. صحيح. الحاجه الثانيه كنت ما نتكلم. يضرنيش. راك تسمعني مليح؟ راني نسمع فيك. كنت نتكلم على الثوره الجزائريه. قريت شويه على الثوره الجزائريه ولا والو؟ ما سمعتكش الصوت كوبا وعاود ولا. قريت شويه على الثوره الجزائريه ولا غير سمعت؟ يا ولدي دوك انت تبقى تحكي لي على الثوره الجزائريه، احكي لي على الواقع دركا واش رانا عايشين. واخا نحكيو على الواقع الجزائري الان، صح؟ نروحوا سيدي الواقع الجزائري. انا كي نسمع مواطن دقيقه كيتكلم على الجزائر عطات منحه للمواطن الجزائري باش يسافر مقدارها 751 اورو، والمغرب راه كنقولوا عنده قروض وديون ومكهل وما عندوش فلوس، يعطي الحق المواطن المغربي يخرج ب 10000 اورو. قارن 10000 مع 700. كيف تنظر الى هذا الامر؟ ربي يسهل عليه. هذا هو حر فيها. صحيت. لا بروشين راسك خاوي، ما عندكش والو، طالع بوريان ديتو، ما مناقش ثوران، ما فاهم تزفتا. دونك واش ناقشوا معاك حبيبي؟ ما فاهم والو. ها يا سيدي نروحوا لواحد اخر. ها يا سيدي هاك بسوا لينا جماعه الخير. ما فاهم والو، ما عارف لا تأشيرة، ما عارف حتى حاجة. الوافي خليك معنا دقيقة، ربي يحفظك ومن بعد نطلعوك. مانيش عارف. هنا بقاو غير المغاربة على ما أظن. أنا عارف ما شنو اللي كيمنعكم الجزائريين أنكم تطلعوا تناقشوا معايا مثلا؟ شنو اللي منعكم زعما؟ علاش تبقاو لتحت كاملين تشوفوا غير من بعيد؟ يا سيدي واحد يقولوا له بابلو وفريد. يا صح، كاينين جوج اسي مليح. يا سيدي نطلعوا هذا فريد ومن بعد نطلعوا بابلو اسي. هاي السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. كي راك سيدي؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ والله الحمد لله خويا العزيز. الله يحفظك. واش رايك في التأشيرة الإلكترونية هذه؟ من حقكم ديروا التأشيرة. ربي يحفظك. هاي صح. كنت نحكي شويه على الثوره الجزائريه. قريت شي شويه عليها ولا والو؟ قريت على الثورة، سي نورمال، تاريخنا هذا. انت وين تسكن في الجزائر؟ انا اسكن في وهران. تسكن في وهران، صح. واش قريت على الثوره الجزائريه مثلا؟ قرينا كلي زعما وئام عصبان مليحه القلوه، وئام عصبان مليحه القلوه، كيما انت نقش حنا غادي. هذه ما كانت في ايام الثوره اللي كانوا كيمولوا من فلوسها يجمعوا، باسكو كانوا يدوروا على بزاف على. هو واحد اخر يقولوا له علي قسطنطين. اصبر نعطيك الدليل. اصبر. لازم تسمعوا ومهم هادشي اللي غتسمعوه. الواحد الجزائري يحلل الشخصيه الجزائريه. الجزائري يموت وما يقولش ما نعرفش ولا ما فهمتش. شوف راني نحلل في ظاهره اجتماعيه، هذا راه مجدد ولا خطوه معالجه المرض هو انه تعترف بلي كاين مرض، لازم تحط يدك على الجرح باش تقدر تداويه. انا جزائري حتى انا. اللي ما يعرفش حمار اتينا يروح يقرا عليه. المهم هذا بيا النقد البناء باش نتطور ولا نديفلوباو ونبقاوش ندورو في حلقه مفرغه. وقبل ما تعلقوا اسمعوني للاخير، متاكد بلي راح تغيروا رايكم. ذكرت تعبير حمار اثينا، هل مر عليكم من قبل ولا هل تعرفوه وش هو؟ حمار اثينا تعبير مجازي في الثقافه الاغريقيه القديمه،
ويرتبط غالبا بالشخص ليحاول الظهور بمظهر الحكيم أو المثقف، لكنه في الواقع جاهل أو غير فاهم لما يقوله. كما معناه هيك كما قلت لكم في الأول. التعبير هذا مستوحى من الفكرة القائلة بأن الآتان اللي هي أنثى الحمار في أثينا يمكن أن تكون موجودة بين الفلاسفة والمثقفين، ولكنها تظل حمارا لا يستوعب الحكمة التي تحيط به. الإخوة الجزائريين خليكم دوموندين كيس نزيد نطلعكم كاملين واحد واحد. كذلك الكثيرين في مجتمعنا ينطبق عليهم تعبير حمار أثينا اللي طايح يفهم في كلش ويدعي المعرفة بالرغم من توفر كل وسائل التعلم. الجزائري كي يعرف معلومة وشوف مثلا تسقسي عليها في طريق مش يفهمك بالعقل ويوريلك، لا يضحك عليك وزيد يقول عليك يا الكعبة ويا الحبس، وقادر ينشرك في الصفحات تاع الميمز. بدليل أن أغلب الجزائريين متخرجين من جامعة أكسفورد في الفيسبوك. هذا كله على واش؟ لأنه يحب يطيح خشين في أي فرصة تبنوا باللي قادر يطيح خشين، وهما في الأصل سلوكيات ناتجة عن ميكانيزمات دفاع نفسية عند الجاهل الناقص. والله يا تغلط في كلمة فرنسي في الجزائر، أغلط في ترتيل القرآن الكريم وما تغلطش فيه. هذه مازال كيديرها لوتشينغ على لوبو، مازال كيكتب ليا في كومونتير كلمة فرنسي. علاش الجزائري طايح يفهم في كل شوية يدعي المعرفة؟ الجزائري ما يقولش ما نعرفش. الجزائري تقعد تشرح له في حاجة يقول لك إيه على بالي، وهو والله لا على باله بها والرايحة. الكبرياء هذاك تاع باش ما يبانش ما يعرفش تجيه طايحة. الجزائري مش جاهل، الجزائري متوهم المعرفة. يقول ستيف هوكينغ أعظم عدو للمعرفة ليس الجهل بل وهم المعرفة. الإنسان اللي يشوف في روحه يعرف هذاك راه أخطر من الجهل. علاش الجزائري طايح يفهم في كل شيء ويدعي المعرفة؟ تخدير بالشعارات. الجزائري يتخدر على مدار عقود وتعاقب الأجيال بشعارات ما عندها حتى معنى، والبير الكبير أصبح يأمن بها. وهذا هو الشيء اللي ما خلاش الجزائري يتعلم، لأنه يشوف في روحه الطب ومكلاسي روحه رقم 1 في العالم. شعارات على شكل ميلو ما نطيحوش، حشته لي مو الجزائري، عرق راح يطرطق لي من الفخر، كسرة وما وراس في السماء، زوالي وفحل. وهو الزوالي وفحل ما يجيبش في جملة واحدة. خدام الرجال سيدهم، وهو الخدام خدام والسيد سيد. سوسيال حتى في الأمثال. وراني فصلت في الشعارات هذوما في فيديو الفخر الزائف لدى الجزائري، الفيديو اللي جاب لي السب للوالدة ربي يرحمها من طرف حمار أثينا، وخرجت بنتيجة من الفيديو هذاك أنه الفخر الزائف يفصلك عن الواقع، وكي تفصل عن الواقع ما عادش تسعى باش تتعلم وتتطور، لأنك تشوف في روحك أنت هو الإنسان الأعلى ولا الأوبر منش تاع نيتشه. كاين واحد المبدأ يهودي يقول عندما تنتصر على عدوك اجعله يعتقد أنه هو المنتصر لتفصله عن الواقع. أخطر شيء هو الانفصال عن الواقع والعيش في الأوهام. علاش الجزائري طايح يفهم في كل شوية يدعي المعرفة؟ الكبرياء. كاين عبارتين داخلين في الكبرياء هم اللي ما خلاو الجزائري يتعلم. عبارة مخلوع، هو داير واحد الموسيقى وحتى المخارج ديال الصوت ديالو ماهيش هذا، ولكن ما يقوله رائع جدا. هذا السيد هذا يدعى ولد حدا وشخصية في شكل. وعبارة محلب. العبارتين هذم يعتبرهم الجزائري معايرة هم اللي خلاو الجزائري ما يواكبش ركب الإنسانية. المخلوع هو الواحد اللي يكتشف حاجة لأول مرة. وين المشكل كنا نباهر ولا نكتشف حاجة لأول مرة؟ المهم نتعلم حاجة جديدة. اليابانيين راسمين صورة مليحة ياسر على باريس بالرغم من بلادهم المتطورة، وما يقولوش عليهم مخلوعين كي ينبهروا بباريس. لكن المشكل هما كي يروحوا لباريس ما يلقاوهاش كما توقعوها في راسهم، وتحكمهم واحد المتلازمة اسمها متلازمة باريس. داروها المتلازمة هذه داروها على جالتهم لأنهم رسموا صورة خيالية ياسر على باريس في أذهانهم. يروحوا ما يلقاوهاش كما توقعوها، ومامطون ما يقولوش عليهم باللي مخلوعين باريس. والمحلب هو لازم تعرف كلش الوقت اللي تخرج من كرش امك. الجزائري باش ما يبانش مخلوع باش ما يبانش ماهوش محلب يقول لي ما يسقسيش، وكي ما يسقسيش ما يتعلمش، وهذا ديفو كبير في الكاركتير تاعنا. الشيء اللي خلينا نوصلوا لتأثير دانين كروغر او دانين كروغر ايفكت. التأثير هذا يعاني منه الكثير من الجزائريين، ما قلتش الأغلبية ولا كل الجزائريين، لأنه كان اللي يقول لي راك تعمم ياسر. التأثير هذا هو ظاهرة نفسية تحدث عندما يبالغ الأشخاص ذو الكفاءة المنخفضة أو الأقل معرفة في تقييم قدراتهم ومعارفهم، مما يجعلهم يعتقدون أنهم أكثر كفاءة مما هم عليه في الواقع. بالمقابل
الأشخاص ذو الكفاءة العالية أو الأكثر معرفة قد يميلون إلى التقليل من تقدير قدراتهم أو يكونوا أكثر تواضعا في تقييم قدراتهم. قريب يوصلوا لمتلازمة محتال امبستر سيندروم. علاش؟ لأنهم يدركون جيدا مدى تعقيد المواضيع التي يتعاملون معها. تم تسمية هذه الظاهرة بناء على دراسات قام بها العالمان النفسيان دافيد دانينغ وجاستين كروغر في أواخر التسعينات، ومنحنى بياني فيه الثقة بالنفس والمعرفة، وكاين قمة الغباء وقاع الشك. كل ما يزيد الغباء تزيد الثقة بالنفس، والشك يمشي اون باراليل مع المعرفة. تأثير هذا واش يدير؟ يؤدي إلى مشاكل في التعلم والتطور الشخصي، حيث أن الشخص الذي يعتقد خطأ أنه يفهم موضوع بشكل كامل قد يتجنب التعلم أو الاستماع إلى الآخرين. وهذا ديفو آخر في الجزائر، الاستماع إلى الآخرين. كي تناقش مع جزائري وما يسمعكش نهائيا، مش قاعد تهدر، يفوت يمد الفكرة تاعو ياكتيفي مود افيون مخو، اهدر الغدوة الصباح، الحياس التأكيدي تاعو ما يخليش يسمعك نهائيا، يمد الفكرة تاعو يقفل، يزيد كي تعطيه الفرصة يزيد يكمل في الفكرة تاعو ويزيد يقفل، لأن الحياس التأكيدية إلى أبعد حدود. أخيرا وليس آخر، هذه والله لا فري، كاين بزاف ديال الجزائريين كيطلع للكاست كيدير مود افيون، غير يمد الفكره ديالو ويعاود ثاني يدير مود افيون. وش الشيء اللي يخلي الجزائري يفهم في كل شيء داعي المعرفة؟ القطيعة بين الأجيال. المعرفة في أوروبا تراكمية كميل، وطريقة التفكير تاعهم خط مستقيم رايحين للأمام، كل جيل يباسي للجيل اللي بعده. في الجزائر أو العرب بصفة عامة كل جيل يباسي للجيل اللي بعده غير الخرطي، لأنه طريقة تفكيرنا دائرية، ندوروا ونرجعوا لنقطة البداية. ارجع الفيديوهات في الثمانينات وحتى الستينات برك تلقى نفس المشاكل، نفس الطروحات، نفس العقبات، نفس كل شيء، وكل جيل يقول لك فول طياب، يعني احنا خير ونعرفوا ونفهموا اكثر من اللي قبلنا، وهم الاجيال كل تقول مخدومين بفوتوكوبياز. تحياتي لولد حدا، المهم كتبوها بالعربيه كتطلع لكم في تيك توك. وهذا الانسان هذا انسان جزائري محترم، وتعرض للانتقاد والى السب والشتم والى حتى يعني التهديد بكثره الفيديوهات. عنده فيديو اخر الا بغيتوا تسمعوه، الشعور الزائف بالفخر. هذا فيديو عنده كارثي. الا عندكم شويه الوقت وما غاديش يقلقكم هذا الشيء، نسمعوا الولد حدا. ماشي، ولد حدا، اكتب غير ولد حدا يطلع لك. لا شي ها الفخر الزائف عند الجزائري كما تحشت له اليوم الجزائري، عرق راح يطرطق لي من الفخر. الفخر بواش مانيش عارف. الخبز والماء وراس في السماء. علاش الخبز والماء وراس في السماء؟ علاش الدجاجه انت باش تعيش على الخبز والماء؟ قال لي الخبز والماء على ماكله الدجاجه. كارثه مسخوطه والدينا، والله انا كارثه. جزائري رجله اركاز قلوقي مارشالير مهرس، وهذا ديفو في الكاركتر تاعنا، لانه اللي ما يتراجعش على قراراته بحجه الرجله والتغنم راهو مش بعيد الحيوان. الكره الارضيه بلا بنا سانتا، احنا كنا نضاثروا كأمة ما تاثرش الانسانيه بشيء، لانه ما قدمنا والو للانسانيه، وهذا مش جلد ذات، راهو واقع عايشينه. الفخر الزائف هذا واش الحل تاعو؟ واش هو السبب تاعو؟ نبداو بالحل تاعو. الحل تاعو هو صدمه ثقافيه، كالتشر شوك. هو ما كينطقش مزيان، ذا كالتشر شوك. الثقافيه كالتشر شوك، صدمه ثقافيه عاده تصف تجربه الفرد عند احتكاكه المباشر بثقافه مختلفه جدا عن ثقافته، حيث يواجه فجوه بين ما اعتاد عليه وبين ما يراه جديد. اما على المستوى الجماعي فالصدمه الثقافيه قد تعني انفتاح المجتمع على قيم وتجارب وافكار خارجيه تجبره على مراجعه ذاته ونقد اوهامه، لانك تحتك بشعوب اخرى بين قوسين وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. كي تحتك تعرف روحك هل انت عايش او حي، لانه كاين فرق بين تكون عايش وتكون حي. الحي هو اللي ياكل ويشرب ويتنفس، حتى الحيوان ياكل ويشرب ويتنفس، اما العايش شيء اخر تماما. وش هي اسباب الفخر الزائف عند الجزائري؟ نشوفوا على اسباب الفخر الزائف ومن بعد نرجع للصدمه الثقافيه باش ما تملوش من الموضوع.
أسباب الفخر الزائف عند الجزائري هو الانغلاق والعزلة. كثير من الجزائريين يعيشون نوع من الانغلاق الهويتي والعزلة النفسية قائم على تمجيد الذات. فخر الزائف في الاعتقاد أننا الأفضل أو نحن أحسن شعب، وهذا غالبا نتيجة التاريخ الاستعماري والإعلام والخطاب الشعبوي. عزلة الجزائري بسبب ظروفه الاقتصادية، الاستعمار والشعارات وحتى الخطابات الشعبوية التي لا تسمح له بالسفر، وكذلك صعوبة تحصله على فيزا للدول الأخرى، وصعوبة أفراد الدول الأخرى على الحصول على فيزا إلى الجزائر تحت مبدأ المعاملة بالمثل الدبلوماسيين. الشيء هذا يخلي الجزائري معزول وما يقدرش يحتك بالشعوب الأخرى.